السلام عليكم، مساكم بالخير. اليوم جبنا لكم ان ابارتمون اف 3 في الكاتريام ايطاج في لي 400 تاع المي 14. لو روبير تاع لابارتمون هذه جامع تاع المي 14. دونك واش حبيت لكم لي 400 ما كانش ما يعرفهمش تاع المي 14 بمدينه صديف. هذه راهي اف 3. بزاف دي كليون عيطوا لنا ويحوسوا على دي زابارتمون يكونوا شويه موان شير. هذه راهي نورمالمون في متناول الجميع. اف 3 جرون ستاندينغ. هذا لا كويزين. ديما نبدلوا السيستم تاع التصوير، نبداو بلا كويزين. هذه لا كويزين. البلوك قداش فيه البلوك ايطاج؟ فيه 5 6. البلوك فيه 6 ايطاج، شاك ايطاج فيه 2 زابارتمون. هذه راهي في الكاتريام ايطاج. هذه كويزين فيها 75 متر كاري، ليفري فونسي، البيع والشراء عند النوتار. كما راكم تشوفوا ديما رانا في لاكويزين. راهي هذه السومه من بعد كي نعطيها لكم راهي في متناول الجميع. كما راكم تشوفوا هذه واش ديروا اللي يشريها بيبان المنظاف تاع البوطاجي، لي تيروار تعودوا غير لي سيبور داخل كما نشوف انا واش تشوف عيني. المابر نظيف، لا فايونس نظيف. دونك هذه كما نشوف انا جوست البيبان يديروا يتعودوا غير لي شارنيير تاعهم اللي حاب ما يعاودش باغ اكزومبل ما يعاودش. كما نشوف فيها راهي نظيفه لابارتمون ابار لا بانتور اللي تتعاود. ليسونسيال جبنا لكم بسومه مليحه تقدروا تعاودوها عادي نورمال. بون نطلو كاين اون فوناتر اون بي في سي طلع على برا. رانا في لي 400 تاع الميل 14 توال مسجد الارقم بمدينه صديف. الارض دار دو سول سو باسمون مخدومه تور. لا سيتان دو راهي برا في الكاج ديسكالي فيها 800 لتر دو افيك لا بومب سيلونسيوز. لا بانتور نظيفه كما راكم تشوفوا فيها. نبداو بالصالون بعد لا كويزين. بون لا كولور كل واحد كيف يحب. انا امون افي يعني في رايي تعاودوا لا بانتور. حنا ديما صراحه معكم تعاودوا لا بانتور. بانتور جايه موف هذا صار تعاودوا لا كولور تاعو. هذه كي تغسلوا عليها ابار لا بانتور الارض مخدومه تاع دو سولار كي تغسل عليها وتغسل عليها بانتور ما ديباسيش ال 15 مليون ماكس 20 مليون. اي حنا نقولوا 20 مليون نعطيكم بالحساب. تغسل عليها 20 مليون بانتور بين سلعه ولا مندوب ولا يغليو لي بانتر فوق المندوب تاعها. كيفاه؟ يغليو لي بانتر نورمال. كنت احنا معنا نخدموا تكفي 20 مليون تكفيهم بين سلعه ومندوب. تكفي الدومين تكفيهم. هذا مدار راهو دوم في الدومين قالكم 20 مليون تكفيكم بين السلعه ولا بانتور. كاين ان كرون بالكون. هاو لو بالكون جماعه راهي السومه تاعها راهي مليحه بان تفهموا مليحه. ومن بعد لي كومونتير ما نقبلش الكومونتير اللي مش مليح. بالكون كبير كما راكم تشوفوا. طراموي او عندنا الزر كمال او من نديروا فيديو بلايص وين كاين طرام يعقب طراموي مليحه بلاصه مليحه. طريق مش بعيده. المرشي تاع المي 14 موش بعيد. سي ام ليسي ايكول بريمير فارماسي حوالد الجزار خباز كلش توالكم من هنا. توال لابارتمون هذه وتوال باسيمون هذه سو باسمون مخدومه تور. سو باسمون مخدومه تور. صدقوني والله ما نبالغ اخي تعرفوني ديما نجيب 10 راي. هذه واش يخصها ابار لا بانتور. بون
كولور تاع الهول بدلوها ثاني ديروها الستيكو. وي ستيكو مليحه، الستيكو كمال مليحه الستيكو حلوه. انا تاخذوا راهي ما تنحيوش لا كولور ستيكو تاع الهول، نحيو تاع الصالون وتاع الشنابر. هاي الشومبرا بدلوا لا كولور. نمبر 1 شومبر نيميرو 1 نيميرو 1 شومبر نيميرو 1 بدلوا لا كولور تاعها. لا كولور ما عجبتنيش كولور، بدلوا لا كولور. دونك واش كاين ابار لا بانتير، هذه لا بانتير تتعاود اوندوي راهي ديجا موندويه من الاول. دونك لا بانتير تبدلوا لا كولور. بزاف دي كليون عيطولنا على لي زابارتمون الخاص، هذه راهي في متناول الجميع. افتروا فيها 75 متر مربع في اللي 400 تاع 1014 قريب الترامواي ضاويه جايه في 4 ايطاج، والبلوك فيه 6 ايطاج، شاك ايطاج فيه دي زابارتمون. توجور لا بانتير لازم تعاودوا لا بانتير. ديروا تاخذوا راهي اللي يشريها يديرها كولور بلونش، ما كاينش غير لا كولور بلونش. انا تاخذوا راهي الارض هي مليحه، الارض هي نظيفه، الارض السول كامل توتو. هذه واش ديروا التواقي تبدلوهم اون بلون، تفينيوهم اون بلون التواقي، والحيط تبدل لا كولور تاعو. بيبان ثاني يتبدلوا يجيو اون بلون. دونك بروبليم راهو جيست في لا بانتير. الارض مليحه تور سوباسمون نظيفه ما تعاودوهاش. الهول جاب يا ربي نظيف او مخدوم نظيف، ستيكو كيما نقولوا او بيان كلاسي. الهول ما فيه اوكان ديفو، صدقوني الهول ما فيه اوكان ديفو. البلاطون ثاني نظيف، خليوه هو ابار تعقبوا كوشه تاع فينين، هذا مكان تعاودوا تنظفوه. كاين بلاكار لهنا، هذه بلاكار تبينتوها تقلبوها بيضاء بلا لاك بلونش، تخرجوها كيما البيبان كلش بلون. الارض هي مليحه هذا الديسون. دونك ابارامون لابارتمون ما فيهاش خدمه بزاف، جوست لا بانتير برك. صال دو بان نظيفها، خليوها هي انا تاخذوا راهي ما تبدلوش لا فايونس، خليوها هي كيما راكم تشوفوا. جاب يا ربي راهي نظيفه. صال دو بان بلا ما تعاودوها، بينوار كيما راكم تشوفوا. وهنا كاينه تواليت نظيفه ثاني، خليوها هي انا تاخذوا راهي. واش كاين تبدال انا قلت لكم ابار لا بانتير. وهنا شوبان هكذا جانكر. انا ندير لايراسيون وهكذا نداير قد السومه تاعها قد دراهمها. بون درنا كلش. لابارتمون هذه نعطيكم ريزومي، راهي اف 3 جايه في الكاتريم ايطاج في لي 400 تاع 1014 توال ترامواي وتوال مارشي تاع 1014. وروبير تاع لابارتمون هذه مسجد الارقم، فيها 75 متر كاري. لا سيتان دو فيها 800 لتر دو جايه برا في الكاج اسكاليي افيك لا بومب سيلونسيوز. قلت لكم البلوك فيه 6 ايطاج، شاك ايطاج فيه 2 ابارتمون، هي جايه في 4 ايطاج. مولاها طالب، هذه الثروه هذه طالب 770 مليون، فيها قلت لكم 75 متر مربع. ليفري فونسي البيع وشراء عند النوتير. نعاود مولاها راهو طالب 770 مليون. باش تفهموا مليح 75 متر مربع راهي ما يطراش اف 4 باش تفهموا مليح. دونك هذه الثروه هذه راهي كرون ستاندينغ. قلت لكم اني امون افي يعني كنت نقول راهي هنا واش فيها خدمه ابار لا بانتير. لا بانتير كي نقول لا بانتير تبندروا شنابر الصالون وتبندروا البيبان والبلاكا.
واش كاين بوا تقلبوه بلون، واش كاين حيط تبدلوا لي كولور تاع. نو ما يخليوش كمان، ما نكذبوش على الناس، ما نكذبوش على الناس، نو فو با نكذبوا على الناس، صراحه راحه حنا ديما صراحه مع الناس. لي كولور ما عجبوناش في لابارتمون هذه تبدلوا لي كولور. حنا درنا ابوبري قيمناكم ابوبري الخدمه تاعهم بواحد 20 حتى 30 مليون كامله، وهي مولاها نيغوسينا معاه في السومه هبطنا له حتى 770. تزيدوا 30 مليون تاع الخدمه بين مان دوفر ولا بينتير السلعه تسقام لكم في 800 مليون. دونك ابارتمون رايحه تروح ل 800 مليون السومه تاعها. جاب لي ربي السومه راهي في متناول الجميع. اي واحد انتريسي لابارتمون هذه 3 يعيطنا في التليفون اللي هو 06 61 59 91 96 بالعربيه 06 61 59 91 96. كمان درسوا لي حاجه نظيفه حلوه سامبل وحلوه. دونك الارض متهنيين منها بيان سور، السوباسمون متهنيين منها مخدومه، لا بينتي تاع الهول متهنيين منها. هنا كاين بلاصه تاع شيميني، دونك الفورنو هاي باسو غازوفيل عقبال هنا. دونك ابار لا بينتير باقي كلشي نظيف. لي باج فيسبوك تاعنا اون فرونسي، الاولى خير ميزارا، والثانيه اللي راهي انترناسيونال خير ميزارا ايموبيلي. بعنا ان ابارتمون هنا في لي 400 عندها ميم با 10 ايام، وطلبتوا منا قلت لنا نزيد جيبوا لنا لي زابارتمون اللي قل من مليار. جبنا لكم اليوم ابارتمون قل من مليار، هذه راهي 770 مليون. تروحوا قناه يوتيوب اون فرونسي تكتبوا بعد كمان خلينا ندير كويزين يا كمال. بعد حنا مباشر نهضروا كلش، لا كواليس لا هم يحزنون، نهضروا كلشي بون. اليوتيوب قناه يوتيوب تاعنا تكتبوا اون فرونسي خير ميزارا ايموبيلي. انا واش ديروا تعاودوا غير لي شارنيير كما كنت نقول لكم، وتبنتوا البيبان بلالاك بلونش هما وليليمون دو كويزين. لا بلاك شوفونتي تقعد لهنا، لا هوت تقعد لهنا بيان سور كما راكم تشوفوا فيها. هذه هي المكتب تاعنا، راه في السينيستال باتيمون توالي ربح اللي يخدم لي راديو. كان معكم في التعليق كالعاده خير ميزارا. نعاود نكرر لابارتمون هذه فيها 75 متر مربع في الليفري فونسي اف 3 غران ستاندينغ 4 ايطاج في لي 400 تاع 1014 توال ترامواي وتوال مسجد الارقم. السومه تاعها نعاود نكرر 770 مليون. سلام.